وين جينا اليوم؟ جينا المطعم. المطعم. إيه. في دفات؟ ايه. يلا هسه ناخذ ونروح. شلونك؟ شلونك؟ اذن اذن مهدي. مشيك. ايش بيهم؟ ايش بيهم؟ شو يسوون؟ ما يكلمون علي. لا. انت تكلم. سلم. هذا سلم، ايه. ها؟ سلم عليك. شو يسوون بالقناة؟ like وشاركون الجرس. احنا وين جينا اليوم؟ المطعم؟ يعني ايه المطعم، هذا المطعم 20 مليون مليون، والله علمتوه علمتوه علمتوه. مهدي. ها. انت مو تعشيت بالمطعم؟ آه. بعد ليش؟ شنو ما تعشيت؟ انت ما خليتني. مو كلت من المطعم لفة مال قص. لا والله. هاي مو مال نرجس دفة؟ ما انت ذاك انت. يلا. يلا. يلا، ها نرجس، مو جاب لك لفة مهدي؟ ما بالي. هسه جبت لك. وينه؟ جبت لك بيبسي. وينه؟ هذا وين؟ انت مهدي؟ تخلون زينب تنضم ويانا الفريق؟ ها؟ زنوبة؟ إيه. وينها زنوبة؟ اي دمعة دمعة. يلا هاي زنوبة راح تصير ويانا بالفريق. غنيون الفريق. ميدان.